Yo السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. صراحة هذا الفيديو هذا مختلف شوية على الفيديو اللي حطيت لكم ديال spinner، داكشي علاش ما تنساوش like الفيديو. باش خوتي هذه الماكينة اللي شفتوا مورايا فيها واحد الضغط هيدروليكي عالي جدا ديال 100 طن. خليكم معايا غتشوفوا بعض الاشياء اللي غادي نسحقوها وتشوفوا النتيجة الاخيرة ديالها. خليكم معايا. باش خوتي غادي نبداو نوريكم الاشياء اللي غادي نبريسيو دابا. كاين اول حاجة كاين هاد la bombe هادي، وكاين هاد الصباغه، وكاين هاد القريعه هادي، وكاين هاد الرويضه هادي. دابا غادي نبدا لكم الاول حاجة بحاجة وغتشوفوا النتيجة الاخيرة ديالها كيف بعد ما غادي نبريسيوها كيفاش غتولي الحالة ديالها. كما شفتوا خوتي غادي نبداو بهاد la bombe هي الاولى. وواخا الصراحة كاع الناس اللي داروا بهذا الفيديو هذا حاولوا انهم يديروا نظارات وحاولوا انهم يديروا les casques على حساب هنا كاين ضغط هيدروليكي قوي بزاف، داكشي علاش حنا ما غاديش نديروا حتى شي حاجة من هادشي كامل. والصراحة انا خايف على الكاميرا بزاف، خفت حتى شي pièce تمشي ليها، داكشي علاش غادي نخليكم غادي نزومي لكم، غادي ندير en marche وغادي نبريسيو اول تجربه غنبريسيو هاد la bombe هادي وشوفوا معايا النتيجة كيفاش غتولي في الاخير. خليكم معايا. هذا هو الحجم النهائي ديال هذيك la bombe. كما شفتوا كان كتطلع وكتهبط واحد شوية باش كنطلع، كان باقي فيها شوية ديال الريح ولات على شكل رسوب، ولكن بعد ما خرج منها الريح من هذه البلاصة هذه، بعد ما خرج الريح من هذه البلاصة هذه فانها قدرت تبريسا انها تبريسا تردها تقريبا فيها واحد 50 ولا 60 غرام. Yo كما شفتوا خوتي دابا غادي نزيدو نديرو هاد الطاس ديال الصباغه هذا وغادي نشوفوا الحالة النهائية ديالو والشكل الاخير النهائي ديالو كيفاش غيولي. خليكم معايا باش تشوفوا معايا هاد التجربة هادي ديال 100 طن. كما شفتوا خوتي هذا هو الحجم النهائي ديال الطاس ديال الصباغه اللي قلت لكم، وكما شفتوا فانه عمرنا ديك شوية الصباغه اللي كانت باقية فيه فهو ولا على شكل دائري وما بقاش فيه بزاف، غير بريصه ولا pièce واحدة. دابا غادي ندوزو الحاجة الثانية، خليكم معايا باش تشوفوها. Yo كما شفتوا خوتي دابا غادي نديرو هاد القرعة هذه اللي كتشوفوا مورايا هي اللي غادي نعاودو فيها التجربة ديالنا. دابا خليكم معايا باش تشوفوا هاد الحجم النهائي ديالها. هو الحجم النهائي ديالها وهادشي اللي طرا ليها، يعني بلاستيك ما يمكنش لك انك تزيد تبريسي اكثر من هكا، فهي كانت من 8 سنتيم حتى ولات فيها دابا 5 ملم. ها هي كما كتشوفوا. دابا غادي ندوزو للتجربه الثالثة، خليكم معايا خوتي. دابا غنديروا هاد الرويضه هادي هي اللي كتشوفوها وكاينه عند اي واحد تقريبا، غنشوفوا الحجم النهائي ديالها وكيفاش غتولي بعد ما غنهبطوا عليها 100 طن. خليكم معايا. كيما شفتوا خوتي بعد ما نزلت عليها 100 طن ديال الجهد، هذا هو الحجم وهذا الشكل النهائي ديالها. كما شفتوا البلاستيك كيقدر انه بعد ما كتبريسيه كيقدر انه يعاود يرجع كما كان، ولكن ما غاديش يرجع بالحجم الاصلي ديالو، داكشي علاش كيرجع بحال هذا الشكل هذا. كما شفتوا خوتي كنتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش like الفيديو، تهلاو لي فراسكم، تشاو.